السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جديد الترحاب بكم في هذا الفيديو هذا ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه حاجة جديدة في الالغوريثم. لكن قبل ذلك فخصنا نديروا لا كوريكسيون ديال ليكزرسيس اللي خلينا في الفيديو السابق. التمرين كان عبارة على اننا نطلبوا من ليوتيليزاتور لو نون ديالو، من بعد غنطلبوا منه دو نومبر، وفي الاخير غادي نعطيوه واحد لو ميساج اللي فيه بونجور متبوع بالاسم ديالو وفيه لو ريزولتا دو لو نومبر moins le premier nombre moins le deuxième nombre est égal le résultat. Donc غادي نسميوه algorithme par exemple on calcule par exemple. Donc محتاجين NB1 donc هذا le nombre 1 NB2 هذا le nombre 2 en réel. Donc normalement غادي تقولوا لي خاصك ديكلاري ان تروازيام فاريابل اللي غادي نحطو فيه لي ريزولتا. انا متعمد انني ما نديكلاريش، علاش؟ باش نشوفوا اون اوتر ميثود ديال لافيشاج ديال لي ريزولتا بحال هذا الشكل هذا. محتاجين وكذلك لو نون اللي غادي يكون اون شين دو كاركتير. دونك هادشي اللي حنا محتاجين pour le moment. دونك غادي نديرو ديبي. اول حاجه هو لو ميساج اللي غادي نطلبو من ليوتيليزاتور لو نون ديالو. باش كنافيشيو واحد لو ميساج قلنا كنستعملوا لانستركسيون اكرير، كنفتحوا القوس كنديروا لو دو كوت وكنكتبوا شنو بغينا نافيشيو. هنا غادي نديرو باغ اكزومبل veuillez entrer votre nom. دونك ليوتيليزاتور ملي غادي يطلع له هاد لو ميساج غيفهم بين خصو يكتب لو نون، غيعطيه لينا وغنحطوه في الفاريابل نون. دونك كنديرو لير نون باش لا فالور اللي دخل ليوتيليزاتور اون فوا يكليكي على اونطري فغادي ناخذوها غادي نحطوها في لو نون. دونك عندنا الاسم ديال ليوتيليزاتور، غادي ندوزو الميساج الثاني écrire taper un nombre. lire NB1. دونك غنطلبوا منه واحد الرقم نحطوه في NB1 lire NB1. من بعد écrire taper un autre nombre. lire NB2. d'accord. donc une fois سالينا من لا ريكوبيراسيون ديال لي دوني من عند ليوتيليزاتور، شنو كيبقى لينا؟ كتبقى الخدمه ديالنا دابا اننا نحسبوا ونعطيوه الميساج اللي قلنا. دونك ما غاديش نحسب هكا، غادي نشوفوا الطريقه الثانيه اللي انا قلت لكم. دونك غادي نديرو écrire، نفتح القوس لي دو كوت، قلنا غادي نديرو بونجور غنسدها ونحط له فاريابل اللي هو السميه ديالو باش تجيني بونجور زكريا باغ اكزومبل الا كندخل ليوتيليزاتور الاسم ديالو. دونك بونجور نون فيرغول ونفتح لي دو كوت اللي انا بغيت نكتب شي حاجه تافيشا لو ريزولتا 2 ونعطيه لو نومبر الاولاني اللي هو NB1 فيرغول ناقص فيرغول NB2 NB1 ناقص NB2 فيرغول اي فيرغول. هنا خصني ندير لو ريزولتا. نورمالمون كان خصني ندير واحد الفاريابل ريزولتا رسوا NB1 ناقص NB2، لكن قلنا غنشوفوا طريقه واحده اخرى وهي انني ندير هنايا العمليه NB1 ناقص NB2 ونسد القوس اوفا. صافي دير بيني بلا ما نديكلاري فاريابل واحد اخر، لان قلنا في الاول كلما قدرت انني نقسم لي فاريابل او على الاقل نقسم لا طاي ديالهم فكيكون احسن بالنسبه للبروغرام. لهذا انا ممكن انني نستغنى على هذاك لو فاريابل ريزولتا. علاش؟ لانني ممكن نحسب ديريكتومون والنتيجه غادي تافيشا في هذاك لو ميساج. دونك غادي نديرو بونجور لو نون لو ريزولتا دو NB1 ناقص ما بين لي دو كوت باش تافيشا NB2 اي والريزولتا ديال هاد العمليه غادي تافيشا اوفا.
دونك هذا كان التصحيح ديال التمرين اللي حنا خلينا في الفيديو السابق. دونك ندوزو الجديد في هذا الفيديو، هو مفهوم اللي بغينا نشوفوه واللي انديسبونسابل في لا بروغراماسيون. ما كاينش شي واحد يقول لك انا غنديفلوبي اون ابليكاسيون بلا هذا المفهوم، واللي هو لي تيست. لي تيست شنو هما بخلاصه يعني شروط اللي كنديروهم على الكود. يعني كنا قلنا بان ليكزيكسيون ديال لو بروغرام فكتتم من الفوق للتحت، يعني كنكونوا نازلين لو بروغرام او الاورديناتور كيقرا من الفوق للتحت وكيبقى ينفذ هاد الاوامر اللي حنا كنكونوا عاطيينه. فكيجي كيلقى اكريغ الاورديناتور كيفهم منها بان خصو يافيشي هادشي اللي كاين هنايا، فكيافيشيه. من بعد كيلقى ليغ كيفهم منها بان خصو يقرا داكشي اللي عطاه ليوتيليزاتور ويدخلو في هاد لو فاريابل انسي دو سويت. هو غادي هو كي اكزيكوتي ليني باغ ليني حتى كيوصل للفان لتحت. شنو كنقصدوا بهاد لي كونديسيون اللي بغينا نديرو اولا الشروط؟ وهو انني كناخذ واحد لابارتي من لو كود، كنقول مثلا هاد لابارتي هادي ما بغيتش نيكزيكوتيها دائما، ماشي دائما البيسي غيدوز على هادي، كيدوز عليها في شي بعض الاحيان، في بعض الاحيان لا، على حساب واحد لا كونديسيون اللي كتكون قبل منه. الا تحققات واحد لا كونديسيون اللي كتكون قبل منه فكيدوز لو بروغرام كي اكزيكوتي هاد الشيء. الا ما تحققاتش لا كونديسيون كينقز هاد البلوك كامل وكيمشي كيكمل الكود من بعد. دونك الا كان الامر مبهم فغادي نحاول نزيد انني نبسط. لنفترض مثلا انني بغيت نطلب من ليوتيليزاتور جوج ديال الارقام، من بعد غادي ندير الرقم الاولاني مقسوم على الرقم الثاني، ولنفترض ان ليوتيليزاتور اعطانا الرقم الثاني صفر. حنا عارفين بين القسمة على صفر لا يمكن، اذا قبل ما نقسم فخصني نشوف واش هذاك الرقم الثاني اللي عطاني واش هو كبر من الصفر، واش هو كيساوي صفر ولا لا. الا كان كيساوي صفر ما خصنيش ندير القسمه، ما كانش كيساوي صفر انا داك ممكن انني نقسم. كيفاش كنديروا لي كونديسيون؟ دونك عقلوا على هذا المثال اللي انا قلت لكم ديال القسمه على صفر، باقي غادي نكتبوا هذا الالغوريثم يكون مقاد. اولا غادي نشرح لكم لا ستركتور ديال لا كونديسيون في وسط من الالغوريثم كيفاش كتكون. وهاد لا ستركتور اللي غادي نشوفوها هي لا ميم في لي لونغاج دو بروغراماسيون، يعني بريسك يعني واحد 90 95% هي شنو كيتبدل السانتاكس. لا كونديسيون كنكتبوها بالطريقه التاليه، كنديروا سي، كنا كنعرفوا سي اللي كتعني شرط سي، من بعد كنديروا لا كونديسيون، ولا كونديسيون اللي كتكون عباره على اش؟ عباره على واحد لا كومباريزون سي لا كونديسيون الوغ، وكنديروا شنو بغينا نكتبوا. الا هاد لا كونديسيون تحققات ها شنو غادي نكتب، وكندير فان سي. اذا هادشي كل اللي مكتوب هنايا ممكن يكون حتى 1000 سطر، هادشي كل اللي مكتوب هنايا ما كيخدمش الا هاد لا كونديسيون كانت محققه. داكوغ، دونك هادي ابسط ستركتور ديال لا كونديسيون سي كونديسيون الوغ فان سي. في بعض الاحيان بيان سور لي كونديسيون غادي ياخذوا منا 2 فيديو 3 فيديو، سا ديبون يعني على الطول ديال الشرح واش خدا مني بزاف ولا لا، لان ماشي غير هادشي اللي غادي نشوفوا في هاد لا فيديو اللي كاين. دونك قلنا هادي ابسط ستركتور كاينه في لا كونديسيون، كنديروا سي كونديسيون الوغ، كنكتبوا لي كود اللي حنا بغينا نيكزيكوتيوهم. الا تحققت هاد لا كونديسيون التالي وكنديروا فانسي. بارفوا كيكون عندي واحد الكود بغيت نيكزيكوتيه، الا تحققت لا كونديسيون وإلا ما تحققتش لا كونديسيون كان اكزيكوتي حاجه واحده اخرى. هادشي شنو كيعني؟ في هاد المثال هاد لو كود كيتيكزيكوتا فقط الا تحققت لا كونديسيون. الطريقه الثانيه باش كنكتبوا لا كونديسيون هي سي كونديسيون الوغ. دونك ربما كتسالوا هاد كونديسيون شنو هي، قلت لكم كومباريزون، مازال غادي نديطايو في هاد لا كونديسيون بوحديتها. سي كونديسيون الوغ bloc d'instruction à exécuter si la condition est vraie. Donc إلا تحققت la condition غادي نexécuter هادشي كامل. من بعد كندير sinon وكندير ان bloc d'instruction واحد اخر حتى كنسالي وكندير fin si. هذا شنو كيعني؟ وكأنني عندي جوج ديال لي كونديسيون، كنقول له الا تحققت هاد لا كونديسيون اكزيكوتي هادشي كامل ديرو، الا ما تحققاتش ها شنو غادي دير.
بمعنى ان واحد في هادو اوبليغاتوارمون غادي تيكزيكوتا. تحققات لا كونديسيون غايكزيكوتي هادشي، وهادشي الاخر ما غيديهاش فيه، غينقز حتى من بعد فانسي ويكمل داكشي اللي كاين من التحت. ما تحققاتش هاد لا كونديسيون غينقز هادشي كامل ويجي لسينون وي اكزيكوتي هادشي، يعني يا تحقق يا ما تحققش. دونك غادي نتليميتاو في هاد النيفو في هاد لا فيديو، وان شاء الله فيديو واحد اخر نعاود نزيدو نديطايو لان مازال حوايج وحدين اخرين يتقالوا في لي كونديسيون. دونك كخلاصه قلنا كنديرو سي لا كونديسيون الوغ وكنديرو لي انستركسيون اللي بغينا. كانت عندنا حاجه واحده اخرى كان اكزيكوتيو الا ما تحققتش لا كونديسيون كنديرو سينون جروب دانستركسيون وفانسي. لاحظوا باني واخا درنا سينون دائما عندنا فانسي وحده، فانسي تابعه لهاد سي. في هاد الحاله واحد من هاد لي بلوك فقط هو اللي كيتيكزيكوتا، سوا هذا الى تحققت لا كونديسيون او لا هذا الى ما تحققتش لا كونديسيون. قلنا لا كونديسيون عباره على كومباريزون. شنو كنكومباري؟ نكومباري اي حاجه، فحال مثلا ممكن نكومباري واش مثلا ا اكبر من بي. اذا كانوا عندي دو فاريابل ممكن نقارن واش ا اكبر من بي. دونك هذه مقارنه. اكبر ممكن نستعمل اكبر في لي كونديسيون، ممكن نستعمل اصغر، ممكن نستعمل اكبر من او تساوي، اصغر من او تساوي، ممكن نستعمل تساوي اذا كانت ا تساوي بي، او لا ممكن نستعمل تخالف ا تخالف بي. غتقول لي واذا لي كونديسيون كنديروهم فقط على الارقام هما اللي ممكن نقول هذا اكبر من هذا، هذا اصغر من هذا. لا، ماشي فقط الارقام وانما حتى لي كاركتير. ممكن نقول له لنفترض ان عندي سي 1 و سي 2 اون كاركتير، هادو دو فاريابل اون كاركتير. سي 1 فيها ا ككاركتير و سي 2 فيها ب ككاركتير. ممكن نقول له سي سي 1 كبر من سي 2 الوغ لي كونديسيون ممكن نديرهم على اي حاجه، ولا كومباريزون كتبقى على حساب كتبقى على البي سي. يعني ما تحمقش راسك بها، فهو كيقارن لي كاركتير، كيقارن لي شين دو كاركتير، كلشي كيقارنوا، ولكن كيحولوا لواحد الكود اسكي. يعني ا عندها كود، بي عندها كود، فكيقارنهم لانهم مرتبين عنده. بيان سور فهنايا سي 1 فهي اصغر من سي 2 لان الكود ديال ا فهو اصغر من الكود ديال بي. لكن كما قلنا فاون سون فو بالطريقه باش كيقارن. ليسونسيال انه كيقارن لي كاركتير ولي شين دو كاركتير، لي ريال، لي زونتيي، كلشي كيتقارن عند الكومبيلاتور او لا عند الاورديناتور بصفه عامه، لان حنا لحد الان مازال ما فاهمين شنو هو الكومبيلاتور ايتترا. دونك ندوزو للمثال اللي حنا قلنا اللي قلنا غادي نصاوبوه مقاد، وغادي نقادو داك المثال، وممكن اننا نزيدو نفهمو به لي كونديسيون اكثر. دونك الغوريثم غنسميوه ديفيزيون مثلا، لان بغينا نشوفو واش غادي نديفيزي على زيرو. دونك قلنا غادي نطلبو من ليتيليزاتور جوج ديال الارقام، غادي نقسمو الاولاني على الثاني ونعطيوه النتيجه. اذا غادي نديرو NB1 NB2 au résultat نديرو R en réel. دونك هادشي اللي حنا محتاجين. début donc écrire نكتبو taper le premier nombre, lire NB1. دونك خدينا الرقم الاولاني. من بعد écrire taper le deuxième nombre, lire NB2. دونك خدينا NB1 خدينا NB2. المفروض اننا غادي نديرو NB1 مقسوم على NB2، لكن بشرط خص NB1 يكون كيخالف صفر. اذا خصنا نديرو واحد لا كونديسيون، سي NB2 يخالف صفر alors R reçoit NB1 على NB2.
2 ونكتبو écrire le résultat est ونعطيوه R ونسدو القوس. دونك إلا كان NB2 يخالف الصفر غادي نحسبو الريزولتا هي NB1 على NB2 ونعطيوه النتيجة. وإلا ما كانش كيخالف الصفر sinon ça veut dire بأني NB2 دايرة بحال NB1 إلا كانت NB2 ما كتخالفش الصفر إذا كتساوي صفر. sinon écrire impossible مثلا impossible. fancy سالينا لا كونديسيون. وممكن يكونوا دي انستركسيون وحدين اخرين هنايا لكن حنا تصادفات عندنا النهايه ديال الانستركسيون النهايه ديال لا كونديسيون مع النهايه ديال الالغوريثم. نعاودو نراجعوه. قلنا ليوتيليزاتور عطينا واحد الرقم خديناه عطينا رقم واحد اخر خديناه وبغينا نيكزيكوتيو ار كتساوي ان بي على ان بي 2 لكن قلنا عندنا شرط هو ان ان بي 2 خاصها تكون كتخالف صفر. لهذا درنا واحد الشرط على ليكزيكسيون بمعنى ان هاد الشيء هادو بجوج الحساب مع لافيشاج مشروطين ما يمكنش يتيكزيكيتاو دائما وانما فقط الا كانت ان بي 2 كتخالف صفر. دونك درنا سي ان بي 2 كتخالف صفر الور انا داك ممكن نحسب ار كتساوي ان بي على ان بي 2 ونعطي ليوتيليزاتور النتيجه وانا مطمئن لان ليكزيكسيون غادي دوز ما غاديش تحبس ما غاديش تعطيني ايرور لان القسمه على اللي كيخالف الصفر ممكنه. سينو سا في دير الى هاد لا كونديسيون ما تحققاتش يعني ان بي 2 ما كتخالفش الصفر وبالتالي هي كتساوي صفر انا داك غادي نكتب امبوسيبل ونسد لا كونديسيون. ممكن بيان سور ان سينو ممكن يكون فيها حتى هي بليزيور انستركسيون لكن حنا في هذا المثال فعندنا فقط افيشاج ديال واحد لو ميساج اللي كيقول ليوتيليزاتور باني امبوسيبل ديكزيكوتي هاد لوبيراسيون وكنسدو بفانسي. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. بيان سور ما يمكنش نقول لكم هادشي اللي كاين في لي كونديسيون لان مازال بزاف لي كونديسيون. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو نتمنى انه يكون واضح. باش تثبتوا المعلومات ديالكم فغنطلب منكم واحد التمرين. التمرين الاولاني وهو انكم تطلبوا من ليوتيليزاتور جوج ديال الارقام. دونك دو نومبر غادي تكون N1 و N2 وغادي تقولوا ليوتيليزاتور شكون اللي كبر واش N1 ولا N2 يعني غادي تقولوا له لو بروميير نومبر اي لو بلو غران ولا لو دوزيام نومبر اي لو بلو غران يعني نتوما غتشوفوا شكون اللي كبير واش هذا ولا هذا. هذا التمرين الاولاني. التمرين الثاني وهو انكم غادي تطلبوا من ليوتيليزاتور رقم واحد دونك ان نومبر وغادي تقولوا ليوتيليزاتور واش داك لو نومبر بوزيتيف ولا نيجاتيف فقط واش بوزيتيف ولا نيجاتيف كان كيساوي صفر خليوها عليكم بور لو مومون واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. بيان سور دونك هادشي اللي كاين. دونك غتشوفوا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف طلبوا منه رقم واحد قولوا له سو نومبر اي بوزيتيف ولا قولوا له سو نومبر اي نيجاتيف. دونك هادو هما جوج ديال التمارين اللي بغيتكم انكم تصاوبوهم. نتمنى انكم تصاوبوهم بلا ما تشوفوا لا كوريكسيون يعني غندير لا كوريكسيون في الفيديو القادم ان شاء الله. دونك حاولوا انكم تخدموهم وتسناو لا كوريكسيون ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.